بسم الله الرحمن وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر ومن هو مستخف
خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الكبير المتعال الله يعلم الله
وما تغيض الأرحام وما تزداد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة صدق الله العظيم. الحمد لله وعليك يا رب. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعالي سواء منكم من أسر القول ومن جهر به
السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من السحاب الثقال وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يجادلون في وشديد المحال له دعوة الحق
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء السماوات والأرض
اتخذتم من دونه أولياء ألا يملكون لأنفسهم نفعا ولا يستوي الأعمى والبصير أم هل يستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء عليهم قل الله خالق كل شيء وهو يستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء كخلقه فتشابه الخلق عليهم
خالق كل شيء قل الله خالق كل شيء قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل يستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد صدق فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقظون عليه النار ابتغاء
بعهد الله
والذين يوفون بعهد لهم عقبى الدار والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأقاموا الصلاة مما رزقناهم
جنات عدن والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. فنعم